الحمد لمن له الأول والآخر والظاهر والباطن هو الله الخالق البارئ المصور المصور المكور الليل له الأسماء الحسنى نسلم ونصلي على سيد الأسوة أسوة أمدة أروة قدوة رأفة كافة للناس بشيرا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ومنيرا شهادة أن لا إله إلا الله وحده أحدا وحده أبدا وحده سرمدا وحده بوحدة الكبرياء بالرضا وحده بأحد بلا ولد وحده بأحد بلا والد وحده بأحد بلا بلد بلا جلد بلا نسب بلا حسب وحده منفردا بالكمال وحده متصرفا بالكمال وحده متنورا بالكمال وحده مصورا بالكمال وحده مكورا بالكمال وحده شريك له ولا شريك له ولا وزير له ولا نظير له ولا وزر عذر نذر حذر سفر بدر عزم نظم لا ولا وسيم جسيم لا ولا عظيم لا ولا نظير لا ولا مشير لا ولا مثيل لا ولا مثل له ولا ضد له ولا ند له ولا ولد بلد جلد حسب نسب نظم لا ونشهد أن سيدنا وإمامنا وإمام الكائنات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
فتحنا لك فتحا مبينا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد حرجنا محمد صل على فرزنا محمد. اللهم صل على مرزنا محمد صل على غرزنا محمد صل على طرزنا محمد. اللهم صل على محمد أجرنا محمد وفجرنا محمد قدرنا محمد روضة قبرنا محمد صل على محمد وعلى آل محمد أهل محمد مهل محمد أهل محمد آل محمد قال محمد قيل محمد وقي محمد وجيه محمد رفيع محمد جلی محمد علی نقی تقی ولی محمد حبی نبی تقی رفیع محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد حجتنا محمد لجتنا محمد سجتنا محمد حجتنا محمد حجنا محمد سجنا محمد وجهنا محمد نطقنا محمد کتفنا محمد صلی علی صدر محمد عدل محمد صدر محمد عذر محمد بدر محمد حنین محمد عشاء ظہر محمد اداء رداء حیاء محمد. اللہم صلی علی محمد وسیم محمد نسیم محمد عظیم محمد کریم محمد یتیم محمد عزم محمد نظم عزم وسم جسم اسم محمد روح وضوء خشوع بدیع رفیع علی تقی نقی محمد. اللہم صلی علی محمد عظیمتنا محمد وعظمتنا محمد وعظمتنا محمد عظمت نظمت حشمت نغمت قوت نبوت محمد اسوت ادوت قدوت رأفت محمد. اللہم صلی علی محمد علم حلم محمد عذر مزن محمد اسب نسب حسب نسب محمد حسب نسب عمل جمل رمل شمل کمل محمد. اللہم صلی علی محمد کال اقبال اقوال احوال انوار محمد نور محمد قلب سرور محمد. اللہم صلی علی محمد وعلا
آل محمد وبارک وسلم ثم صل علیہ